كيف تقوم بإزالة عدساتك اللاصقة؟ لإزالة عدساتك اللاصقة نؤكد مجدداً أنه من الضروري الحرص على تنظيف يديك أولاً ونظافة أي سطح قد يلامس العدسة. تأكد من احتفاظك بمنشفة ورقية في متناول يديك لتبقي أصابعك جافة لتسهيل خلع العدسات اللاصقة عندما ترغب في ذلك. ستجد أنه يمكنك الإمساك بالعدسة بسهولة تامة بين إصبعيك السبابة والإبهام. إذا كانت عدساتك من النوع اليومي، فيجب التخلص منها فور خلعها لأنها تستخدم مرة واحدة فقط. أما إذا كانت عدساتك من النوع الشهري أو السنوي، فإنه يتوجب عليك العناية بها جيداً. يجب أن تضع عدساتك اللاصقة في الحافظة الخاصة بها في مكانها الصحيح للعين اليمنى وللعين اليسرى. وكذلك تأكد من أن الحافظة تحتوي على كمية مناسبة من المحلول لتظل رطبة عند ارتدائها فيما بعد للمرات القادمة. شكراً لك على المشاهدة. نتمنى لك يوماً سعيداً. أيوة، أكبر موقع للعدسات والنظارات في الخليج.